السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. ومحاضرة اليوم هي محاضرة رقم 18 من الوحدة الرابعة بعنوان سيركت ثيرم، وحنتكلم على موضوع اسمه السوبر بوزيشن. ويمكن مرت عليك كلمة سوبر بوزيشن قبل كذلك في كورس الصوتيات أو الأمواج، وكانت تستخدم المصطلح العربي اللي هو التراكب الأمواج، بمعنى أنه إحنا حنعمل نوع من عملية البناء أو التراكب لتكوين الدائرة الأصلية. الدائرة اللي عندي حاخد منها أجزاء ومن ثم أجمعها مع بعض عشان أسهل على حالي هذا الموضوع. هذا هو المقصود بموضوع السوبر بوزيشن. طبعا السوبر بوزيشن اجى مباشرة بعد اللينياريتي بروبرتي، وكل هذه التقنيات اللي انت بتطلع عليها هي اتت بعد اللينياريتي، لانها بتعتمد على خاصية اللينياريتي. اذا لم تتحقق اللينياريتي اعرف انه هدول لا يستطيع انسان ان يستخدمهم. وهذا الشابتر الرابع بالذات اختص بعملية التلاعب في الدائرة الكهربية لمصلحة تحليلها، لأنه الشابتر الثالث وما سبق اعتمد على أنه نتعامل مع الدائرة كما هي بدون بذل أي نوع من التعديل أو التغيير، فكنا نشوف إيش الأنسب وإيش الأصلح من الطرق. اليوم لا، معانا الطرق ومعانا خاصية اللينياريتي التي سوف نستخدمها من خلال السوبر بوزيشن، السورس ترانسفورميشن، ثيفنين ثيرم ونورتن ثيرم. كلهم هدول بيعتمدوا على مين؟ على اللينياريتي. هنعمل بعض الحركات البسيطة اللي حتسهل لك الدائرة وتجعلها سيمبل. من ضمن هذه الشغلات اللي هي موضوع السوبر بوزيشن. السوبر بوزيشن في الحقيقة depends on the linearity properties. هذا عشان تكون انت ايش؟ عارف هذا الكلام تماما. النقطة الثانية the principle of superposition help to analyze a linear circuit. مرة ثانية بأكد لك على اللينير سيركت اللي هي عبارة عن مقاومات فقط. more than one independent source، أكثر من مصدر للطاقة by calculating the contribution of each independent source separately. وهذه الجملة هي مفتاح هذه المحاضرة، إنه أنا عندي دائرة فيها 2 باور سورس، بتعامل مع الدائرة من خلال ألغي الأول وأتعامل مع الثاني، من ثم ألغي الثاني وأتعامل مع الأول، والنتائج أجمعهم مع بعض. من هنا اجت كلمة سوبر بوزيشن. لذلك the superposition principle states that the voltage across or the current through an element in linear circuit كمان مرة is algebraic sum. المجموع الجبري the voltages across each element due to the independent source acting alone. ايش معنى acting alone؟ كما لو انه كان لوحده. والالجبريك سم الاشاره طلعت بالموجب باخذها بالموجب، طلعت بالسالب باخذها بالسالب. هذا هو الالجبريك سم. وبتكلم على الاندبندنت سورس. طب ماذا عن الديبندنت سورس؟ لا يمكن التعامل معه، يترك كما هو. طيب، خطوات تطبيق هذا النظام. لديك الدائرة التالية، مرت عليك كثير. ماذا لديك هنا؟ مقاومات، 3 مقاومات وباور سورس، فولتج سورس موجب وسالب اسمه V1 وموجب وسالب V2. احنا بالعادة باستخدام المش اناليسيز او النود الاناليسيز بنحل هذا السؤال، لكن خلينا نعمل هنا السوبر بوزيشن بالاستفادة من خاصية اللينياريتي. turn off all independent source except one. اذا هذا مش موجود. ماذا لدينا الآن؟ لدينا فولتج سورس V1 ولد التيارات I1 برايم، I2 برايم، I3 برايم. ليش كتبت برايم؟ لأنه ليس التيار الكلي. التيار الكلي I1 الذي يمر في المقاومة R1 هو حاصل جمع جبري لمشاركة الجهد الأول ومشاركة الفولتج الثاني. لكن أنا إيش عملت؟ عزلت الباور سورس الأول اللي هو على الإيد اليمين، وتعاملت كأنه الدائر موجود في هذا، فهذا حيساهم بجزء من التيارات. الآن find the output voltage أو the current due to that active source اللي هو هذا
باستخدام التقنيات التي تعلمتها في الشابتر الثاني. الآن الخطوة اللي بعد ذلك بيطلع معايا مين؟ اي 1 برايم، اي 2 برايم، اي 3 برايم. بروح بعيد الكرة مرة ثانية وبعزل الفي 1 وبخلي الفي 2 وبشوف مساهمته في التيارات. اي 1 دبل برايم بمر في المقاومة ار الناتج عن الفولتج سورس الثاني، واي دبل برايم الثالث، واي دبل برايم الرابع. هدول مشاركة مين؟ مشاركة الباور سورس الثاني. بتطلع معاك الإجابة ار 1 برايم وار 2 دبل برايم. اجمع الاثنين مع بعض جبريا هي اي الكلية اللي مرت في الدائرة. بمعنى لو كان انت عندك مضخة مية وشغلتها في الشبكة، لو انت عندك مضختين مية وشغلتها في الشبكة، اعتبر المقاومة هذه المقاومة هذه والمقاومة هذه عبارة عن مجموعة من المنازل. المضختين هدول لما بضخوا مية، هدول لما بضخوا المية، كمية الماء الذي يتدفق هو حاصل مساهمة جمع هذا زائد بجمع هذا. لكن صدفت انه انا شغلت الاثنين مع بعض. طيب عشان اعرف كل واحد قديش بيعمل، بطفي الاول بشغل الثاني، وبطفي الثاني وبشغل الاول، وفي النهايه بجمع الاثنين مع بعض. بهذه الاليه تعاملت مع الدوائر الكهربيه وبالاستعانه بخاصيه مين؟ اللينياريتي. حتى نثبت هذا الكلام في اذهاننا حنحل تو اكزامبل. الاكزامبل الاول دائرة بسيطة، ومرة ثانية أنت بإمكانك أنك تحلها باستخدام المش أناليسيز أو كيرشوف لو أو فولت أو النودل أناليسيز، ولكن نحن نبحث الآن عن تطبيق تقنية جديدة اسمها سوبر بوزيشن ثيرم. والسوبر بوزيشن ثيرم حتدخلك على عملية الالتريشن اوف ذا سيركت، انك انت بتاخذ السيركت بتعمل لها عملية تغيير. هذا التغيير عشان يسهل لك، فبدنا نطبق القاعدة التالية. في البداية الجهد V اللي هو مطلوب use superposition theorem to find V. أين V؟ هي الجهد المطبق على مين؟ على الأربعة أوم. هذا الجهد هو ناتج من مساهمة الستة فولت وناتج من مساهمة الثلاثة أمبير. لذلك بدي أكتبه بالطريقة التالية: V تساوي V1 زائد إيش؟ زائد V2. ممتاز جدا. ما هي V1 وما هي V2؟ contribution due to the 6 volt contribution due to the 3 امبير. وين؟ هناك كل واحد بيساهم بحصته. عشان اجيب كل واحد لحال بعمل عملية turn off. ايش معنى turn off؟ بألغي وجود ال3 امبير كرنت وبتعامل مع مين؟ مع ال6 فولت كما هي وبقية الدائرة كما هي. ولكن قيمة الجهد الذي تولد على المقاومة 4 اوم هو مساهمة ال6 فولت، ولذلك سميته V1. سميته ايش؟ V1. الان انا بدي استخدم مهاراتي لايجاد قيمة V1 بما تعلمناه من الشابتر اللي فات. فماذا نرى؟ باستخدام الكيرشوف فولتج لو خذ لي لوب تمر مع عقارب الساعة، وهذه يمر فيها كرنت اي، فكما تعودت سالب 6 زائد 12 اي بيساوي 0. إذا صارت عندك الآي بتساوي نص أمبير. إذا علمت التيار الذي يمر في المقاومة نص أمبير فتستطيع معرفة V1 طلعت 2 فولت. هذه ال 2 فولت هي الجهد الذي تولد على المقاومة من وجود ال6 فولت فقط بدون وجود الأمبير. طيب الآن الغي وجود ال6 فولت وخلي بس الكرنت سورس، فتصبح الدائرة كالتالي: بيطلع التيار. وطبعا ايش حطيت مكان الفولتج؟ حطيت شورت سيركت، ولما لغيت الكرنت حطيت اوبن سيركت. احنا هنا ال3 امبير حتطلع الى هذه النودل، لهذه العقدة، وتتفرع. اذا لاحظت انه هذه المقاومة وهذه المقاومة متصلتين على التوازي، لأنه هذه العقدة بتجمعهم وهذه العقدة بتنهيهم. فنستخدم آلية التوزيع. إيش آلية التوزيع تبع التيار؟ بتقول لك 3 ضرب 8 على حاصل جمع التنين هو قيمة التيار المر في ال4 أمبير في ال4 أوم. إذا use current voltage division. وانتبه
اني ايش سميت الفولتج الذي تولد على المقاومة 4 اوم؟ هو في 2 لانه هذا مساهمة مين؟ الثاني. اذا طلع عندي 2 امبير. ال 2 امبير هذه هي التيار المار في المقاومة 4 اوم، فيتبقى لديك ايش؟ قيمة الجهد 8 فولت. احسنت. اذا الفي الاساسية هي حاصل جمع في 1 اللي بالاخضر زائد في 2 اللي بالازرق، انت طلعتهم من وين؟ مع بعض، اذا بيطلع 10 فولت. هذا بالنسبة لمين؟ بالنسبة لعملية السوبر بوزيشن. عملية سهلة وبسيطة سمحت لك أن تلعب في الدائرة، إنك أنت عزلت الأول، حسبت التيار اللي بينتج عن الثاني، ثم عزلت الثاني وحسبت التيار اللي بينتج عن الأول. هناخذ مثال آخر، وهذا المثال يحتوي على 3 باور سورس: current source, voltage source، وديبندنت voltage source. وطالب منك تحسب في المرة هذه باستخدام السوبر بوزيشن التيار اي نوت. لاحظ انه هذا التيار اي نوت الذي يتحكم في مين؟ في الفولتج سورس، كارنت كنترول فولتج سورس، لانه هذا بيساوي 5 اي. لذلك لما بتطبق السوبر بوزيشن بتطبقها على الاندبندنت وليس الديبندنت، لانه الديبندنت قيمته تعتمد على قيمة التيار المار في العناصر اللي ايش؟ الدائرة. وبالتالي اذا انت فصلته صار في عندك خلل في الدائرة الكهربية. لذلك لما انت بتعزل الديبندنت سورس فانت بتغير اي نوت، لانه اي نوت لما انت عزلت هذا صارت عبارة عن اي نوت هي مساهمة ال 20 فولت، ولما عزلت ال 20 فولت وخليت الامبير ال 4 امبير شفت مساهمة ال 4 امبير في الاي نوت، وبالتالي المساهمة الكلية وين بتظهر؟ بتظهر على الديبندنت فولتج سورس. لذلك لما يجي لك سؤال في هذه المسائل اتعامل مع الاندبندنت سورس بكل اريحيه، اما اترك الديبندنت سورس في الدائره الكهربيه في كلا الحالتين. لذلك انا هنا في هذا الموضوع حطبق معادلاتي مرتين بس، مره هعزل هذا ومره هعزل الثاني، ولاحظ سهوله التعامل في هذه الدوائر. الا ان هنالك بعض الايش؟ الديس ادفانتج لهي الطريقه. الديس ادفانتج انه انت بتعيد تحليل الدائره حسب عدد الاندبندنت سورسز الموجوده عندك. احنا لاحظ انه حلينا السؤال اللي فات مرتين وهنا هنحله مرتين. طب تخيل لو كان عندك 3 اندبندنت سورس، اذا هتحله 3 مرات. وبالمناسبه المثال رقم 4.5 في الكتاب يوجد عندك 2 باور سورسز و1 كرنت سورس. اطلع لي على المثال وشوف قديش العمليه سهله ولكن طويله شويه. صحيح، كل مره بدك تعيد مره. الطريقه الاولى بدي اروح افصل الكرنت سورس. اذا we have current source, voltage source and dependent voltage source. وزي ما قلت لك الديبندنت voltage source لا تتعامل معه في حاله السوبر بوزيشن الا كما هو. التيار الذي يمر في المقاومه 5 امبير اللي هو طالبه اي نوت هو عباره عن مساهمه اي نوت 1 زائد مساهمه اي نوت 2. اي نوت 1 هو ان التيار الذي يمر نتيجه للباور سورس الكرنت باور سورس، اما الاي نوت 2 اللي هي بالازرق هي مساهمه ال 20 فولت في هذا التيار. الدائره حنحلها مرتين. المره الاولى عملت شورت سيركت مكان الفولتج. لما عملت شورت سيركت صار عندك 3 لوب، 1 2 3. طبق المش اناليسيس كما تعلمت واوجد المعادلات تبعتك. انت عندك كرنت سورس موجوده في احد المشز، فمعناته تيار المش يساوي تيار الكرنت سورس. اذا اي 1 تساوي 4 امبير بالموجب لانهم الاثنين في نفس الاتجاه. اذا المعادله الاولى اي 1 تساوي اي 1 نوت زائد اي 2 نوت. المعادله الثانيه اكتشفت انه اي 1 المش كرنت الاول بيساوي 4 امبير. الان تعال للمش الثانيه. المش الثانيه اي 2 بتمر في مقاومات مجموعها الكلي كام؟ 6. اذا 6 اي 2 وبمر فيها 3 اي 1 بالسالب
وواحد اي 3 بالسالب، وفي عندك بالسالب سالب 5 اي نوت 1. اذا بنطبق هذه المعادله على اللوب الثانيه، فبنطلع عندك سالب 3 اي 1 اللي هو التيار اللي بمر في المقاومه هذه، زائد 6 في اي 2 ناقص 5 اي نوت 1 ناقص ايش؟ اي 3 اللي بمر في المقاومه اي 1. هذه المعادله رقم 3. المعادله الرابعه من وين بتجيبها؟ بتجيبها من هاي اللوب. اللوب هذه كم تيار بمر فيها؟ بمر فيها تيار اي 1 واي 2 واي 3. اي 3 بتمر في مقاومات عددها 5 9 10. اذا 10 اي 2 هذه بالموجب، وانا بدي اكتب بالسالب سالب 5 اي 1 سالب اي 2 زائد 10 اي 3، وما انسى اللي هو زائد 5 اي نوت 1. اذا سالب 5 اي 1 انا حبيت ارتبهم حسب الترتيب هذا. طيب لدينا مجاهيل كثيره، اي 1 اي 2 اي 5 اسف اي نوت 1 واي 3، 3 مجاهيل 4 مجاهيل، واي 1 معروفه. نحتاج الى تطبيق الكيرشوف كارنت لو عند هذه العقده. عند هذه العقده اي نوت 1 مساهمه الكرنت سورس نازله على العقده، ولديك اي 3 خش على العقده، ولديك اي 1 طالع من العقده. مين اللي حاط لك هدول الاسهم؟ المش لوب، المش كرنت، اي 1 واي 2 واي 3 هيك اتجاههم. فبتصير عندك المعادله التاليه. هذه المعادله ايش بتقول لك؟ انه اي 3 زائد اي نوت 1 بتساوي كام؟ اي 1 اللي هي الاثنين اللي داخلين بيساوي اللي خارج. الان نستنتج من هذه العلاقه انه اي 1 بتساوي كام؟ 4. لما الأربعة تنزل هنا، مظبوط ولا لا؟ فبتصير عندك اي نوت 1 بتساوي 4 ناقص اي نوت 1. اذا اي 3 بتساوي 4 ناقص اي نوت 1. وليش انا عملت هيك؟ لاني انا بدي استبدل اي 3 واخلي اي نوت 1، لان انا لو حسبت اي 3 بتفيدنيش. انا مين اللي بتفيدني؟ اي نوت 1، لانه هو اللي طالبها في السؤال. طيب الان صار عندك المعادلتين اللي باللون البرتقالي بدنا نعوضهم في داخل المعادلات البنفسجيتين. واخد بالك؟ الاي 1 لما بتنزل هنا بدها تصير بالضبط، هذا هو. لما الاي 1 بتنزل هان، والاي 1 بتنزل في المعادله هذه، والاي 3 برضه بدي ادخلها هنا، والاي 3 بدي ادخلها هنا، بتضلها المعادله بمجهولين اثنين، اي نوت واي 2. هذه بدي اياك تتحقق منها في البيت. وبالنسبه لك المعادله الثانيه، يعني 3 بتصير 6 و4 بتصير ايش؟ بتصير 7. هذا الشغل كله عشان يطلع لي مين؟ مساهمه اي نوت 1. بتحلهم جبريا بيطلع 52 على 17 امبير. الان خلصنا مشوار طويل مع الاي نوت 1. هل حلينا السؤال؟ لا، احنا حلينا جزء من السؤال، لانه اي نوت هي مشاركه من مين؟ من الكرنت سورس زائد الفولتج سورس. طب خلونا مع بعض الان نلغي الكرنت سورس، نحط مكانه اوبن سيركت، ونرجع الفولتج سورس. فبصير عندي اوبن سيركت، وهنا بصير عندي تو مشز. المش الاولى عشان ما لخبطش بدي اسميها اي 4، والمش الثاني اي 5. والمعادلات تبعتي اي 4 في كام؟ في 6 ناقص اي 5 ناقص 5 اي نوت 2. هذه بالنسبه لي المعادله تبعتي الاولى. اما المعادله الثانيه من المش رقم 5 بتطلع كما يلي بهذا الشكل. اكثر من هيك ما فيش، اكثر من هيك ما فيش. بس الملاحظ هنا انه هذا الفرع بمر فيه ايش؟ اي نوت، وهو نفسه اي 5. لانه المره هذه اي 5 ما تفرعش. لما اجى هنا اي 5 بده يمر ياخذ جزء، لقى انه في عنده اوبن سيركت، فوين كله مر؟ في الخمسه. لذلك بكل سهوله بعتبر ان اي نوت او اي 5 بيساوي سالب اي نوت. اذا اي 5 بيساوي سالب ايش؟ اي نوت 2. وهذا سهل علي كثير، لانه اي 5 هاي واي 5 هاي بحط منها سالب اي نوت، فبتطلع معايا المعادله البسيطه بدلاله مجهولين اللي هي اي 4 واي نوت 2.
وهذه بتطلع برضه بدلاله اي 4 واي نوت 2. بحلهم جبريه مع بعض، اني انا بضرب هذه في سالب 6 وبجمع مع بعض، فبصير عندي اي نوت 2 بتساوي القيمه 120 على 34 بالسالب، اي انها بتساوي كام؟ سالب 60 على 17. الان انت جبت مساهمه الكرنت سورس لحال وجبت مساهمه الفولتج سورس لحال. الان ايش معنى عمليه سوبر بوزيشن؟ نركبهم على بعض كما لو ان اي 1 اي نوت اللي كانت هنا بتساوي مساهمه الاول زائد مساهمه الثاني، فبيطلع مع عندك سالب 8 على 17، والوحده بتطلع بالامبير سالب 0.47 امبير. هاي الطريقه سهله، لكن انا بتمنى منك انك تتدرب عليها مره واثنين وثلاثه، مره واثنين وثلاثه، مش تضلك تعيد في الامثله. هاي هدول عباره عن 4 امثله، اعتبرهم هوم وورك وطبق بالضبط زي كده. خلي الورقه قدامك واضحه واعيد مره واثنين وثلاثه. بهيك بنكون اخذنا فكره بسيطه عن احد امكانيات الشابتر الرابع في التلاعب في الدائره الكهربيه لمصلحتنا للوصول الى ايش؟ الى الحل. نلتقي في المحاضره القادمه بطريقه جديده، وحتى ذلك الوقت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.